درنا المعرض نتاعنا في 170 شركة، درنا القافلة من تندوف حتى نبينوا بان الطريق كاين باش نحاولوا نخدموا على اتفاق تجاري تفاضلي بين البلدين. نظن ان كل الاليات الان اللي يكون في صالح البلدين وللتعاون الاقتصادي والتجاري بين البلدين. جبنا بهذا المتعاملين الاقتصاديين الجزائريين جاو شافوا سمعوا التحفيزات اللي تقدمها المنطقة هذه لاول مرة.